سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا bien وتكونوا بخير ومهنيين. جبت لكم الوصفة نتاع الفيريرو والغافايلو على طريقه سهيلة، يعني شكلا وليس مضمونا. درتو à mon goût، يعني على حساب ذوقي انايا. ان شاء الله يا ربي الذوق تاعي يليق بكم. J'ai fait un sablé avec une petite noisette à l'intérieur. درت le côté هذا croquant avec de la feuilletine لداخل. Le glaçage كانيت نتاع الشوكولا يجي un peu croquant. يلا اروحوا معايا تشوفوا الوصفة والطريقة والمقادير، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. يعطيكم الصحة اللي راكم معايا، نتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما ديما في ساعة الخير. يلا بسم الله نبداو. واش عندي هنايا؟ عندي 250 غرام تاع زبدة، وشوفوها راهي طرية على حرارة الغرفة. واش نزيد لها؟ نزيد لها يعني على حسب الذوق، انا ندير لها 4 مغارف نتاع السكر، sucre glace، يعني السكر رطب. ندير لها 4 مغارف، des fois ندير لها 5 هكذا. تفقت كاع الدنيا. واش ندير؟ ندخل هذاك السكر bien bien في الزبدة، يعني نخدمهم هكذا مع بعضهم. شوفوا الله الله كيفاش دخلت bien. واش نزيد لها؟ نزيد لها زوج صفار البيض، زوج حبات غير le jaune d'œuf. واش نزيد لها دوكا؟ نزيد لها زوج مغارف نتاع مايزينا هكذا، ونزيد لها تاني راهي هنايا، نزيد لها l'arôme نتاع noisette. يلا j'espère que عندي هيا bien هكذا l'arôme de noisette. ونزيد لها على راس المغرفه la levure chimique. شوفوا مغرفه صغيرة وغير راس تاع المغرفه levure chimique. يلا ندخل كامل هادو مع بعضهم. واش نزيد دوكا؟ نزيد واحد زوج مغارف نتاع la feuilletine هكذا، وثاني ندخلها مع الزبدة والسكر و les œufs et le tralala كامل. ودوكا نبدا ندير la farine حتى تنطم لي العجينة. Voilà هكذا نبدا ندير la farine. وهذيك la feuilletine تقدروا تعوضوها بال gaufrette، يعني انايا درت la feuilletine باش تمد لنا هذاك le croustillant. انا العجينة طمت لي، شوفوا نقدر نكورها بصح تقعد طرية. شوفوا هذيك la feuilletine كيش راهي تبان. شكون كيما انايا يذوق العجينة خضراء؟ واش راهي بنينه، مازال ما طابتش هاي بنينه. Bon الا نتوما كيما انايا تاني كتذوقوا العجينة خضراء، ذوقوا غير شوية، تمرقوهاش سنة واحدة طيب. ودوكا واش ندير؟ ندي شوية هكذا عجينه، ما نديرهاش كبيرة بزاف، نفتحها هكذا، ندير حبيبه تاع noisette اذا حبيتو تكون torréfiée، نعاود نغلق عليها، نكورها bien هكذا bien، نحطها في la caissette، يعني نطيبها داخل la caissette باش يعني تاخذ une belle forme. La noisette قلت لكم مليحة كي تكون محمسه هكذا باش donne un bon goût. نكمل دوكاتي كامل نكورهم، نديرهم هكذا كويرات ونرجع لكم ان شاء الله. انا كملت. Bon انايا الكويرات نديرهم عيني ميزاني، بصح وزنت وحده باش نقول لكم، يعني à peu près entre 20 و 22، 20 ولا 22 غرام. درت شوية هكذا طبعتهم، انا مولا بيتي ما يحبش la noisette، donc درت له شوية بالطابع. شعلت ال four على 160 درجه، نديرهم كي ياخذوا هذاك اللون الشباب نرجع لكم ان شاء الله. هام ليك mes petits gâteaux انايا طابو، شوفوا او voilà. دوكا واش ندير؟ عندي هنايا ذوبت شوية تاع الشوكولا، نزيد لها واحد زوج مغرفات نتاع عشا زيت نباتيه، نزيد لها شوية تانيك bon كيما تحبوا هنايا ديروا اللوز ولا الجوز، ولا انا درت شوية لوز وشوية noisette.. La quantité vraiment كيما تحبوا، ما كاش يعني ما كاش عبر، عينكم ميزانكم. نزيد نكمل هادو pourquoi pas. هيا دوكا واش ندير؟ Je vais les enrober هكذا بالشوكولا، نحيهم les caissettes، ندير لهم كامل هذاك الشوكولا هذاك. ونحطها هكذا في la grille حتى تنشف كامل. بسم الله، يا سلام magnifique. ودوكا نكمل كامل الحبيبات ديالي. ولا الشوكولا جمد لكم زيدوا يعني سخنوه شوية في micro-ondes ولا في bain-marie. ما ننساوش هادوك اللي طبعتهم ثانيك ندير لهم الشوكولا. درت بيناتهم الكراميل، درتهم هكذاك بالكراميل. راني كاع شوكولا، يديا شوكولا. ودوك نزيد معاكم شوية Raffaello. Alors هنايا كانيت ذوبت ال chocolat blanc، ما زدتلو absolument rien، ذوبتو برك، انا درتو في ال micro-ondes كيف كيف. Bon ندير quelques-unes برك parce que انايا خاطيني chocolat blanc، même Raffaello ما نحبوش، donc ندير شوية برك معاكم quelques-unes، يعني vraiment في خاطركم. عاودي ولي كيما كنتي. Voilà نحي كامل هذاك l'excès ونحطها directement في ال noix de coco. نعاود نحطها هنايا مع خاوتها ونكمل كامل هادو اللي قعدوا لي. ان شاء الله بك بنتي تحب تاكل هادو، sinon je sais pas شكون راح ياكلهم. Moi j'aime pas chocolat blanc، ما نقدرش، c'est impossible نقدر ناكلو، impossible. هادي ندورها، oups، voilà. نتوما رمدوهم بالطريقة اللي تجيكم سهلة. Très bien. نجيب هكذا نحطهم هنايا مع خاوتهم. بعدا كي تنشف الشوكولا تنشف bien هكذا ال brillant alimentaire نديرو كامل الحبة تاعنا surtout من الفوق هكذا. J'aurais bien aimé لو كان عندي la feuille d'or، البارح رحت وما لقيتش. J'aurais bien aimé لو كان نحط وحده هنايا شوية la feuille d'or من الفوق، نديروها في la caissette، نسلفو على monsieur Ferrero Rocher، نسلفو عليه الباطا ونحطو Ferrero Rocher تاعنا هنايا، ورانا كملنا le gâteau. و voilà كملت، حطيتهم كامل في les caissettes et les Ferrero et les Raffaello. كاين اللي درت لهم ال brillant alimentaire، كاين اللي ما درت لهمش. Et puis voilà كملنا الوصفة تاعنا تاع اليوم. يعطيكم الصحة اللي كنتو معايا، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وتعاودوها، ونتلاقاو حنايا ديما ديما في ساعة الخير.